يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم من يبيع أو يبتاع في المسجد فقولوا لا أربح الله تجارتك، وإذا رأيتم من يناشد فيه ضلة فقولوا لا ردها الله عليك. الحديث صحيح عند الإمام الترمذي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ينام الرجل النوم فتقبض الأمانة من قلبه. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يكون في آخر هذه الأمة، آخرها يعني في أواخر علامات الساعة واللي احنا فيه تقريبا دلوقتي والله أعلم، يكون في آخر هذه الأمة خسف ومسخ وقذف. قالت أحد أزواجه، يعني كان بجوار النبي عليه الصلاة والسلام، بتسأله، بتقول له: قالت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم إذا ظهر الخبث. الحديث صحيح عند الإمام الترمذي. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم. الحديث صحيح عند الإمام الترمذي. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. يعني يا أخوانا أي أحد يشوف حديث مكذوب أو موضوع أو ضعيف جدا ما ينشرهوش، يبقى كده كذب على النبي صلى الله عليه وسلم. إنما لو حديث مثلا في فريق من العلماء صححه وفريق ضعفه، يؤخذ به في فضائل الأعمال، ماشي نقوله يؤخذ به في فضائل الأعمال عشان دي في اختلاف على صحته. إنما اللي هو الضعيف جدا أو الموضوع أو المكذوب أو إلى آخره لا يجوز نشره. ولو نشرناه ننشره للتحذير ونعرف الناس إن الحديث ده مكذوب على النبي صلى الله عليه وسلم.